صح عيدك يا عمري. صح عيدك من كيف؟ كل عام انت معايا. كل عام احنا بخير وكل يوم كل عام احنا كيف كيف. فوالا جتام من كيف. ماشي بيبي. جتام. ربي يخليك ليا. هاك شباب. حفف داك الزين داك الزين داك الزين داك. عاود دار عمري. ليتس جو. شت مرتك واش دير معاك عند الحفاف؟ بيان سور ا 6 دو ماتان. نسنى العيد نسنى في بيبي جاي يحفف. شوفوا واش نوريكم شنو حاجه. الله نوريكم فوالا بالبينوار تاع الدار بالبوني. افتح يا حياه مع ايوا مع الزوج الكريم مي بيان ميرسي عمري. صح عيدكم. صح عيدكم تو الموند. تكون بعد تشوفونا بالبدله جديده يا يا مان. شوف الزوج الله الله حطه شويه شوي. غادي يزوخ عليا بالحوايج الجداد ديالو ويقول لي I love you baby. كل عام وحنا بخير. كل عام وحنا كيف كيف. Je t'aime. C'est notre premier عيد كيف كيف. Notre premier رمضان كيف كيف. جوزناه بيان en famille. الحمد لله العيد كيف كيف الحمد لله. ان شاء الله chaque année voilà. ونتمنوا الناس كاع يعيشوا كيما حنايا باسكو الحمد لله حنا السعاده هي كي رانا كيف كيف. السعاده تقدر ديرها بصح كي تحب ديرها اون فيت. كي تحب تكون سعيد مع الشخص المناسب مع الشخص المناسب في المكان المناسب. اي tu sais quoi personnellement moi je m'en fous de tout moi je vis ma vie comme je veux moi comme on veut nous quand tu trouves une personne la bonne personne. Donc, quand tu as la personne qui te fait et tu te fait mal, donc là tu peux être content ou tu te. Je sais pas, tout dépend de ce que tu as. Tu as des enfants, des foyers, ou là tu as une relation passagère, c'est du passage. Mais moi je pense, en fait, je sais pas, c'est pas je pense, moi je suis sûr que Saada, tu es avec la bonne personne. Le bon endroit, le bon entourage. Donc voilà, le bon entourage et voilà. Moi je pense quand tu bosses في الخدمه اللي تحبها وتستمتع بها aussi هنا تلقى السعاده تاعك. Donc تلقى السعاده تاعك مع la personne la bonne personne. Donc في الفوايه تاعك في دارك تكون بيان تكون سعيد اي تخدم الخدمه اللي راك حاب تخدمها باستمتاع. دونك هنا تكون السعاده تاعك ودير السعاده تاعك. ابخي فوالا ابخي تو ديبون المجتمع اللي راك عايش فيه. اسكو مجتمع مسلم اسكو مجتمع كيف نقول لك لايك صافي كل واحد يدير واش يحب. مي كاين حدود كاين صوالح اللي ما نتعداوهمش. Et tu vis ta vie avec un très grand plaisir. Tu trouveras le bonheur تاعك ان شاء الله. Et كيما لقينا حنايا حنا لقينا البونور تاعنا في بعضنا. Bon, تلاقينا. Donc moi personnellement, j'ai trouvé la bonne personne. Alhamdulillah, ربي عطاني une personne comme je veux moi. الله يبارك 21 ans. الله يبارك ما شاء الله عقليه زين تربية فحولية 21 ans الله يبارك كبيرة في راسها. شغل أنا عايش مع وحدة في عمرها 35 ans قدي ولا 40 ans عقليتها tu vois. Donc je suis très heureux et j'ai trouvé mon bonheur في la personne هذه اللي اسمها سارة تيريش et en même temps épouse محمد بوشايد. Donc je suis très content très heureux. Non mais je suis pas content. Je suis pas content. Je suis pas tu sais quoi c'est pas un choukar. Ça c'est la vérité ya rabba. Donc je suis très heureux putain. Ça fait alhamdoulillah inchallah ya rabbi. Après voilà après tout dépend de kifash rak aish rak aish hayatak kifash rak hab taish hayatak. D'accord. Donc, moi, je te conseille personnellement, vis ta vie comme tu veux. Essaye de trouver la bonne personne. Essaye de trouver le bon entourage. Essaye de trouver le bon travail que tu aimes quand tu t'amuses. Et là, tu trouves ton bonheur.
point très important dans l'histoire, c'est la bonne personne. Quand tu trouves la bonne personne, elle est qui t'aide pour trouver la sa'ada. Oui. Voilà. Voilà. Moi, j'ai trouvé la bonne personne, alhamdoulilah. Et j'ai trouvé mon bonheur. Et je t'aime. Je t'aime. Je t'aime, mon cœur. I love you, Amri. Imaginez-vous. حنا عند الدار مازال ما طلعناش قاعدين نقصروا في الطوموبيل ما نديرش عليا يعني متنتفى لك البول حتى الزله عمري تتخبل سكوت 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 تلعب جتيم ما سيش تيم جتيم شوفوك شراني بهد معليش نورمال حبيت نقول حاجه لزوجي الكريم بمناسبه عيد الفطر المبارك قولك صحة عيدك كل عام وانت معايا ربي يحفظك ليا وربي يخليك ليا ونحبك ونموت عليك حبك عمري صحة عيدك وان شاء الله كل عام وحنا كيف كيف كل عام وحنا بخير كل عام انتم تاني بخير بيب ما جو تو دي كو جو تيم ماشي بيبي tu es ma fille tu es ma princesse باش تعرفوا بلي باش تعرفوا بلي مجنون هذا رحت شريت 14 برو ماكس مش يدير قال لي كنا باسكو انا كنت ب 13 برو ماكس هو كان ب 13 كان ب 13 هاي انا شريت 13 14 شريت 13 14 شريت 14 برو ماكس مش يدير المهبول قال لي لازم نكونوا كيف كيف وراهم مش هذا 14 برو 14 برو ماكس كبير دونك جاب 14 برو لازم لازم ايوا اي لازم نكون كيف كيف كلش كيف كيف اون في تو انصامبل اي اون في تو لو مومون انصامبل اون بارطاج تو سي سا لامور نزل لكم حاجه البارح مش كنا الاربعاء قبل أربعة راح البجاية راح البجاية راح هو خويا خلاني في الدار مش نحكي لكم مش خلاني واحد البيت أيوم بعد قلت ولا غنروح عند صاحبتي ليلي باش ندير لي زيكستونسيون واش ملقو ما الفو يديني سناني جيبني خلاني وحدي بعد ما رحت ولا ما رحت وحتى داني هو اليوم ولا غنولي بلونش من عندها ورحنا بيت رحنا شراقة وي رحنا لشراقة ومن بعد من عندها رحنا ندورو رحنا ندورو داني كليت شو ايا اليوم داني لازم ليزيكستونسيون شوفو جوني شابيل بعد داني كلينا بعد جينا للدار باسكو كنت لابسة رقيق لبست هاد ليا بنت فيه برد شوية رحنا لبيرمو ايماجينو عيطنا لماما اللي هي عجوزتي عيطت لها 4 تاع الصباح باش نقول لهم صحة عيدكم مجنون هذا مجنون جو تيم زيد واش درنا بعثنا لوستي مسكينة هي توحم شافتني مسكينة حطيت لي كخاب في الستوري قالت لي حرام عليك راني نتوحم بعثتها لها ديريكت لعين هجا للدار حقتها زيد نقولوا لها صحة عيدك نقولوا تو الموند صحة عيدك لي بارون تاعي لي بارون تاعك حياتكم فوالا ميرسي بوكو ان شاء الله كل عام وحنا كيف كيف كل عام فوتو كيف كيف في كل حب و تما على